السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيت اليوم نعلم لكم الدرس تاع لو فيمينا بالفرنسي اللي هو معناها المؤنث تاع رابعة ابتدائي، وحتى سنة 5 ابتدائي يقدر يساعدهم. هذا تاع رابعة ابتدائي لو فيمينا. حبيت نديره لكم صغير ملخص، وأنا وجدت لكم تمارين باش نقدروا نحلو كيف باش نفهموا. كي نقراو اكري او فيمينا معناتها اكتب للمؤنث، اول حاجه واش لازم نديرو؟ يعطينا كلمه ويقول لك اكري او فيمينا. اول حاجه اذا لقينا ان لازم نرجعوها اون، لو نرجعوها لا، ال ابوستروف تبقى ال ابوستروف. هذه اول حاجه نقوموا بها. داكوغ، هادو سي دي زارتيكل ديفيني او انديفيني، هذوما ادوات التعريف والادوات المعرفه والغير معرفه. فوالا صافي. الان لازم يولي اون، لو يولي لا، ال ابوستروف تبقى ال ابوستروف. نعطيكم مثال، مثلا ان كوزان. ان كوزان معناها قريب، وليد عمي وليد خالي. ان كوزان قريبي. يقول لك اكري او فيمينا ان كوزان. داكوغ، الان هذه الان لازم تولي اون، هذه اول حاجه. الان كي نصيبو ان لازم نقلبوها اون، واللو اذا لقينا هنا لو لازم نرجعوها لا اول حاجه، والابوستروف لا لقيناها تبقى الابوستروف. هذه اول حاجه. من بعد باش نقراو واش لازم نغيرو في الكلمه اللي موراها. داكوغ، دوكا نتعلموا الكلمه اللي موراها واش لازم تغير. اذا لقيناها خلاصت باغ نشوفوا النهايه تاع الكلمه. اذا خلاصت ب او يو ار، داكوغ، نرجعوها اوز، اوز، نحو الار ونرجعوا الاس او. داكوغ، مثل كوافور، لو كوافور. يقولك اكري او فيمينا لو كوافور. واش قلت لكم؟ اول حاجه لازم نشوفوا هذه لو تولي لا. شوفوا باش خلاصت هايليك اوغ، نرجعوها كوافوز، لا كوافوز. صافي، وين نلقاو خلاص باوغ رجعوه اوز. هذه الاولى. نروحوا للثانيه اللي تخلص بتوغ، نصيبوها خلاصت بتوغ تولي تريس، توغ تولي تريس. مثل ان ديريكتور، المدير. قلت لك اول حاجه لازم الان تولي اون. داكوغ، اون نكتب هنا ديريكتريس. علاش؟ توغ خلاصت بتوغ تولي تريس، هذيك خلاصت بتوغ تولي تريس في الفيمينا. داكوغ، هذه الدوزيام. اذا تعلمنا زوج، اوغ تولي اوز، توغ تولي تريس. نكملوا. الا عندنا استثناء، الا عندنا شونتور وعندنا مونتور. شونتور مغني، مونتور كذاب. شونتور مونتور. تقولوا لي خلاص بتوغ، نقولوا نورمالمون يقولنا لي تخلاص بتوغ تولي تريس. هكا قلنا بلي تولي تريس، توغ تولي تريس. بصح لا، هذه توغ ما توليش تريس، تولي غير هاد زوج كلمات، تولي شونتوز، تولي شونتور شونتوز، مونتور مونتوز. داكوغ، غير هاد زوج كلمات اللي ما تجيش معاهم هاد القاعده، واللي باقي كاع اللي يخلصوا بتوغ رجعوها تخيس. غير هاد زوج كلمات نحفظوهم، شونتور مونتور. نروحوا للحاله الثالثه اللي هي كي خلاص اي او ار. داكوغ، اي او ار نعاودو نكتبوها كيما هي، بصح نزيدو او ونديرو اكسون غرا فوق الاو. داكوغ، نعاودو نكتبو اي او ار كيما راهي، نزيدو او ونديرو اكسون من الفوق. مثلا ان بوليسيي، شرطي.
ان بوليسي. شوفك خلصت ايه واش قلنا واش نديرو؟ يقولك اكري او فيمينا. اول حاجه قلت لكم اول حاجه نبداو بهادي بلاختيكل بالاداه. لقيناها ان لازم نرجعوها اون، لقيناها لو رجعوها لا. داكوغ. من بعد نروحوا الكلمه الثانيه. الكلمه الثانيه بوليسيي خلصت اي او ار. اي او ار واش قلنا؟ تعاود تولي نعاودو نكتبوها كيما هي بوليسيي هكا. واش نديرو؟ نزيدو او ونديرو accent grave فوق ال E. تولي une policière. policier, policière. D'accord? ونسيبو إيه تولي hier. D'accord? دوكا الحالة الرابعة كي تخلص ب ER. كي نلقاوها خلصت ب ER تولي ERE accent. مثلا le boucher. le boucher معناها الجزار. لو بوشي يقولك اكري او فيمينا. لو واش تولي؟ تولي لا. بوشي نكتبوها كيما راهي بوشي. هاي ليك. واش نزيدو او ونديرو اكسون في هنايا اكسون غراف. تولي لا بوشير. صافي او ار تولي ار. داكوغ. صافي تعلمنا واش تعلمنا بلي اور تولي اللي تخلص بأور تولي اوز هكذا. واللي تخلص بتور تولي تريس. إلا شونتور و مونتور. غير شونتور و مونتور يخلصوا بتور بصح ما يولوش تريس، يولو شونتوز. مونتور تولي مونتوز. غير هاد زوج يشفى عليهم شونتور بون. كاينين كلمات واحد اخرين بصح من نواسولهمش بزاف راسهم، يعاودوا يعرفوا غير شونتور مونتور يولوا شونتوز مونتوز، واللي باقي كامل يخلصوا بتور نرجعوهم تريس. ايضا تعلمنا اللي تخلص باي او ار تولي اي او ار او اكسون، واللي تخلص ب او ار تعلمنا تولي او ار اكسون غراف. او ار او اكسون غراف. صافي عندنا 1 2 3 4. بقات لنا الاخيره اللي هي لو كان ما تكونش، لو كان ما يخلصش باور وما خلصتش بتور وما خلصتش باي وما خلصتش ب او ار، راح نزيدوا لها حرف الاو. داكوغ. هذيك الكلمه نزيدوا لها او، مثل كيما عطيت لكم قبيله ان كوزان اللي هو قريب. ان كوزان. ان واش تولي؟ تولي اون. ان تولي اون. كوزان نعاودو نزيدوها نكتبوها كوزان. هيا نقارنو شوفوا باش خلصت. خلصت بأغ لا. خلصت بتوغ لا. خلصت بإي او ار. إي او ار ما كاش. خلصت بأو ار نو ما كاش. الوغ هنا اذا نزيدو الاو. داكوغ. هاي ليك كيفاش نديرو المؤنث. عندنا تالتة اذا ما كاش هادي ولقينا او على فان لا نضيف. بقات الحالة الاخيرة لا نضيف اي حرف. مثال نعطيكم ان كاماراد صديق. كاماراد. ان كاماراد. ان تولي اون. كاماراد شوفوا واش خلصت. خلصت بأغ لا. خلصت بتوغ لا. خلصت بإيه نو. او ار نو. الاو خلصت وي. خلصت بالاو وشنو؟ اذا لا نضيف اي شيء. نعاودو نكتبوها كاماراد. كاماراد تبقى كيما هي، ما نزيدو لها والو في الاخر. داكوغ. والان ان شاء الله يكون مفهوم. الا ماشي مفهوم خلوا لي في التعليقات ان شاء الله نعاود الشرح تاعو. الان راح نروحوا للتمارين. الان نبداو التمارين. اكري او فيمينا اكتب لي المؤنث. ان جاردينيي. هذه القاعده لازم تكون في راسنا، لازم نكونوا حفظناها هذه القاعده مليح. من بعد نبداو نطبقوا. ان واش تولي؟ قلنا تولي اون. ان تولي اون. هذه اول حاجه نبدلوها. كي يقولك اكري او فيمينا اول حاجه الان تولي اون. جاردينيي واش خلصت؟ اي او ار. واش تقول القاعده؟ اي او ار. هاي ليك تولي اي او ار او. نعاودو نكتبو كيما هي جاردينيير. جاردينيير. شتو؟ هاي ليك باسكو خلصت اي او ار تولي اي او
R E accent grave. Un acteur un تولي une acteur باش خلاص تبتور نروحو القاعدة تاعنا تور قلنا تخلص بتريس غير شونتور ومونتور تور تخلص بتريس نكتبو هنا تور صافي لازم تخلص بتريس une actrice. مدو مثال او زوج برك فهموا ولادكم واللي باقي كامل هذوما مدوهم يعاودوا يحلوهم وحدهم باش يدربوا وحدهم. ان اترونجي ان تولي اون اترونجي باش خلاصت ب او ار واش قلنا او ار هاي ليك او ار تولي او ار اون اي اترونجي معناها اجنبي étrangère اجنبيه. un animateur une animatrice وعلاش خلاصت بتور لي تخلص بتور تولي تريس. ان كاماراد باش خلاصت بالاو لي تخلص بالاو تبقى كيما هي نبدلو غير لارتيكل اون كاماراد تبقى كيما هي ما نبدلو فيها والو. شوفوا عليها هذه بزاف طيح في الاختبارات كاماراد تبقى كيما هي نبدلو برك لارتيكل هنايا. لو ناجور تولي لا خلاصت ب اور ناجور قلنا اور تولي اوز لا ناجوز. لو بوشي لا بوشير ار تولي ار. لو ديسيناتور تولي لا ديسيناتريس. تور تولي تريس ار تولي ار. هذا كامل هايليك ار تولي ار. ان فوندور لا فوندوز وين تخلص تولي اوز. فوندور البائع. ديسيناتور الرسام فهموهم هادو ولادكم مليح يشفاو عليهم. بوشي الجزار. ناجور السباح لي يعوم تما ناجي سي يعوم. كاماراد زميل او صديق. انيماتور مقدم حصة انيماتور. اترونجي اجنبي. اكتور ممثل. جاردينيي بستاني. نكملو انامي صديق تولي انامي تولي اون تولي اون امي. هيا نشوفو امي خلصت بأور. شوفوا امي خلصت بأور. لا خلصت بتور هاي ليك. لا خلصت بإيه نو خلصت بأو نو. اذا نزيدو الاو نزيدو غير الاو في لافان ان شاء الله يكون واضح. نكملو ان بوليسيي اون بوليسيير. لافوكا شوفوا هذه ال ابوستروف تبقى كيما هي ما نبدلوش. ال ابوستروف تبقى ان تولي اون لو تولي لا و ال ابوستروف تبقى ال ابوستروف لافوكات محاميه. تي خلاصت ما كان والو هنايا اذا نزيدو الاو. ان فوازان اون فوازين. ان مارشون اون مارشوند. بائع ولا بائعة. لو كوافور لا كوافوز. اني نمد لكم الحل ماشي باش تمدوه لاولادكم اني نمد لكم الحل للامهات باش تراقبوا. مدوها الكلمات مديها له بالوحده نقولوا له ارى اللوحه تاعك نكتب نعلموه يكتب ديجا هذيك الكلمه وحده ونقولوا اكتبها لي او فيمينان. بعد ما نكون شرحت كامل درس تاع الفيمينان نولي نعطيله بالكلمه. بون نتوما راكم عندكم الحل بصح هما ما تمدولهمش الحل. لو ديريكتور لا دي مدير. لو ديريكتور لا ديريكتريس اللي هي المديره. ان شونتور بالعاني درتها هذه. ان شونتور تولي اون شونتور خلاص بتور بصح ما توليش تريس تولي توز. اون شونتوز غير هذه اللي نشفاو عليهم
une chanteuse. Un plombier, une plombière. عفوا bière. Une plombière. Le monteur, la monteuse. قلنا chanteur monteur ما يديروش نفس القاعدة مع ما يولوش تخيس كيما تور كامل، غير هاد الزوج كلمات. ان شاء الله يكون واضح. هامليك الكلمات كامل، هامليك اني درت لكم بالوحده، تقدروا ديروهم لولادكم بالوحده، ولا دوك نعاود نصورها ونعطيها لكم نكتبها لكم في منشور. ان شاء الله يكون فهمتوا هذا الدرس، وانتظروني في درس اخر ان شاء الله. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمه الله.